حل الوباء وهالنا الأمر، وسطى على أرواحنا الذعر، واجتاحت الأكوان جائحة، واختصنا بجديده الدهر، وبدت لنا الأيام حالكة لا بهجة فيها ولا بشر. يا للجديد ويا لقسوته، يا للزمان سلاحه الغدر. هل جاء يبلونا بما عجزت عنه الأعادي والعدا كثر؟ هل جاء يلقي فوق كاهلنا ما قد ينوء بحمله الظهر؟ أيامنا باتت مروعة، قد زادها التقييد والحظر. نمنا كأهل الكهف في خدر ما لاح في أحلامنا فجر. نمنا عقودا لا يحركنا حدث، كأن قلوبنا صخر. ها قد حجرنا في منازلنا، هل كان ينقص عيشنا الحجر؟ قد ندعي نصرا ولا نصر، ومكاسبا في إثرها خسر. كم مؤلم عد المزايا لدى الأبطال، لكن ما لنا ذكر. أسيادنا أملاكهم ذهب ونفائس قد ملها القصر. ما همهم شعب على عوز ورعية قد عضها الفقر. نمنا عقودا يعبثون بنا بمخططات كلها هدر. ولقد سئمنا من مماطلة قد ضاع في طياتها العمر. زرعوا غراسا لا نماء لها، فبذورهم قد نالها نخر. زرعوا غراسا لا نماء لها، هل يجتنى من يابس زهر؟ ما حقق الإنصاف زادتنا أبدا، فتحت رمادنا جمر. عشنا زمان الخير ننكره، والآن نطعم والغذاء مر. ولقد نسينا في جهالتنا أن الرخاء يصونه الشكر. أوطاننا لم تلق من أحد شغفا بها، أو ضمها صدر. يحمر من تقصيرنا خجلا خد الزمان، ويستحي الفخر. فإلى متى نمضي إلى سفه وتقودنا أفعالنا النكر؟ باتت أواصرنا مقطعة، وتباعد الأرحام والزور. إعلامنا ساءت مبادئه بمسلسلات ما لها حصر. إعلامنا زادت مساوئه جهل طغى، والغائب الفكر. ولقد مضى بالظن بعضهم أن الفنون عليهم حكر. قد أنتجوا لكن على يدهم لا يرتجى لفضيلة نشر. واستكتبوا للنص شرذمة، فتهافتوا يغريهم الأجر. فاستنكر القرطاس ما كتبوا، وتبرم الأقلام والحبر. عجبا لكتاب وهم قزم يتطاولون وطولهم الشبر. لم ينصتوا لمؤرخ فطن، ومضوا كمن في أذنه وقر. فالمشهديات التي عرضت فيها تجلى الطبل والزمر. كتبوا حكايات محيرة وهمية ما راقنا سطر. يا شام، يا شام، أنت منارة سطعت، قد شع فوق جبينك الطهر. عرفت مكانتك دنا زمنا، عرفت مكانتك دنا زمنا. أنت العلا يزهو بك الفخر. يا شام، لن ننساك إن ننسى، حتى يضم رفاتنا القبر.
مهما اعتذرنا عن إساءتنا قد لا يليق بقدرك العذر. هذه دمشق يزينها أدب، من صيتها يستخرج العطر. فدمشق عاصمة الزمان، فإن رضيت دمشق تبسم الدهر.